شلون نحمي الواتساب من الاختراق؟ مثل ما تعرفون، معلوماتنا بالواتساب هواي. حتى نحميها من الهكر او الاختراق لازم نسوي طريقة هاي تعتبر الاولى لحماية اي تطبيق او حساب من الاختراق. نفتح تطبيق الواتساب ونروح على ال setting او الاعدادات. بالسامسونج نضغط على الثلاث نقاط الموجودة، اعتقد اليمين بالواتساب، وبالايفون نروح مباشر على الاعدادات، وبعدها نروح للحساب او ال account، وبعدها نضغط على two step verification وتدخل رقم سري مكون من ست ارقام. هذه لازم تحفظها مثل اسمك، وبعدها تدخل ايميلك حتى في حال نسيت الرقم السري اللي ضفته بالمستقبل ممكن تدخل الايميل وتعيد عن طريق الايميل الرقم السري. وهاي طريقه كلش مهمه، اغلب الحسابات يستخدموها، انه انت تستخدم الايميل يكون لك مرجع كل حسابات، بحيث في حال نسيت الرقم السري انت عندك الايميل مالتك، عندك الرقم السري، تقدر تعين اي رقم سري نسيت او اي رقم سري خاص بحساب نسيته. وبعدها.